شاعر تنتظر جديده كما تنتظر دواءك عند الطبيب. جمال أبياته الشعرية تجعل أو يجعل كل يتمنى أن يكون له طفلاً بهذا الجمال، من ذي قار الحبيبة، من الناصرية، إلى حيث الشعر والشعراء المبدع والرائع حسين الحمتري، فليتفضل بذكر محمد وآل محمد. لا ضحك لا ضحك سن ولا تهنيت ولا وزعت له بفرح شكليت. لا ضحك سن ولا تهنيت ولا وزعت له بفرح شكليت. لا ضحك سن ولا تهنيت ولا وزعت له بفرح شكليت. بعد ما بي هواهس طبت البيت وعزاز قلب بالتوابيت. تعصرني المحنة وقت الغروب، ان اشوف بيوتهم ما فاتح البوب. مكتوب الحزن على الروح مكتوب وثقل نجدام وخال رديت. حاضر حاضر زادنا يمه وذكرناك، او تلفتنا لغرفتك ما لقيناك. صحناك يا مش كثر صحناك، فك القبر والنام وياك. فك القبر والنام وياك. فك بيد العباية على القبر افرشها مقصودة. خاف ان القاع بلادف وتوصل البرودة. اذكر بيد العباية على القبر افرشها مقصودة. خاف ان القاع بلادف وتوصل البرودة. اذكر دفنته والعلق مجدود بزنودة، واذكر مسحت بشيلتي بالدفنة خدودة. بعيون رشنا القبر عفت الورد ماية. واتمنى بس اسمع ورد من عنده بحجاية. عيوني طفاها البكي من فدوى لعيونه. وقمت انا ما مر بدرب ربعه يمرونه. كون اليموت لامه لو لحظه يرجعونه. تمسح تراب العجفن وخدوده ومتونه. وتشبقه حد قطع النفس وبصفه تتمدد. شفيت تبكي لو تون لو تلبس الاسود. وامي كلش راضية وقالت له روح تكبر القمرة وترد لهلالها. محضرة دشداشتها سودة تريد اموت، وحتى مجش الموت صاحش جالها. امي كلش راضية وقالت له روح تكبر القمرة وترد لهلالها. محضرة دشداشتها سودة تريد اموت، وحتى مجش الموت صاحش جالها. اليوم تتباهى ترى لعتها شهيد كانها قالتها وقلت هنيالها. او قلت يما ابنك شجالك مو رخيص، او قالت رباي وعزف موالها. رد لملفوف بعلم واختك هذيك ما اريد ملون اسود شالها. النجمه اليوم تتباهى ترى لعتها شهيد كانها قالتها وقلت هنيالها. قلت يما ابنك شجالك مو رخيص، وقالت رباي وعزف موالها. رد لملفوف بعلم واختك هذيك ما اريد ملون اسود شالها. النجمه ما ادري ايش فارقت سهرانه دوم، كون تعرف ليش يدور ببالها. بلا فلاليح المقابر بس تعيش، وما يمر موسم خلية سلالها. النجمة ما ادري ايش فارقت سهرانها دوم، كون تعرف ليش يدور ببالها. بلا فلاليح المقابر بس تعيش، وما يمر موسم خلية سلالها. الروجة تبدي ابن الروجة تبدي منين ما صح لها حيل. وعجرف دور وتلقى ذيالها. بصغرك وتزحف كنت لعقال ابوك. الخيمة من توقف بزود حبالها. احبتي الحضور بغداد الحبيبة، كانت هذه البطاقات بين ام الشهيد وابنها
الذي ضحى من أجل هذا الوطن. قبل البدء صلاة تليق بمحمد وآل محمد. لأننا في هذه الأيام المباركة لا بد من القراءة إلى الإمام العباس عليه السلام. قبل البدء صلاة تليق بمحمد وآل محمد. أحسنتم. سوالف الله يعزك، سوالف العطشان ما تخلى من ديك، واللي يضيع راسك على الرمح عينك عينك تدلي عليك. يا مضيف الغيرة كم شيخ على بابك مشتهيك، أو حتى ما هلية تجيت من الله قمرة وكبر الصيت القمر شبهت بيك. أو لا يلوحك لا يلوحك مستحى من الخول أخوي، ولا تهون القاع تستاهل لو ان خانت غريب يدوسها، وموش دوم الخلفة زينة الشجرة منها وبيها تطلع فوسها. او يا ابو فاضل لا يلوحك بالخدمة بالخدمة بس الهدوء، سوالف العطشان ما تخلى من ديك، واللي يضيع راسك على الرمح عينك عينك تدلي عليك. يا مضيف الغيرة كم شيخ على بابك مشتهيك، أو حتى ما هلية تجيت من الله قمرة وكبر الصيت القمر شبهت بيك. أو لا يلوحك لا يلوحك مستحى من الخول أخوي، ولا تهون القاع تستاهل لو ان خانت غريب يدوسها، أو موش دوم الخلفة زينة الشجرة منها وبيها تطلع فوسها. أو يا أبو فاضل ولا تهتم، يا ابو فاضل ولا تهتم، ترى الجناز ثقله بلفة نقابه، او ترى بنادم رويح الطين من يموت بترابه. يا ابو سيف يا ابو فاضل ولا تهتم، ترى الجناز ثقله بلفة نقابه، او ترى بنادم رويح الطين من يموت بترابه. يا ابو سيف الكتلهم من ورا قرابه، شلها بشوف تمرايه مهد تنقط ندارة تغمض بشدة العصابة. يا ابو فاضل اللي تعطل الضوى بس سدت الشباك. خادمة خادمة. يا ابو فاضل ولا تهتم، ترى الجناز ثقلة بلفة نقابة، او ترى بنادم رويح الطين من يموت بترابة. يا ابو سيف الكتلهم من ورا قرابة، شلها بشوف تمراية. يا ابو فاضل شلها بشوف تمراية، مهد تنقط ندارة تغمض بشدة العصابة. يا ابو فاضل اللي تعطل الضوى بس سدت الشباك. وخيعونه يا ابو فاضل اللي تعطل الضوى بس سدت الشباك، وخيعونه اللي يموت ويندل صوابه. او قلوله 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 النهر ما مدري ذمة تقول، يصلن من ذكرى اليمنى واليسرى، ما يدر الخيم بوشية فوق القاع والمحلية الفلح واجناتهم. قلوله قلوله النهر ما مدري ذمة تقول، يصلن من ذكرى اليمنى واليسرى، ما يدر الخيم بوشية فوق القاع والمحلية الفلح واجناتهم سمرة. ولا يدري المطر محلاته من يطيح، قطرة تشلب تريد بظهر قطرة، وي انسان عاد الذكرى توجع حيل، وانا ويا ابو فاضل عندي كم ذكرى يجفي الغيم راد، وي انسان عاد الذكرى توجع حيل، وانا ويا ابو فاضل عندي كم ذكرى يجفي الغيم راد. او قلت له لا عباس بعازتها فلح قيعان منتظره اميزه. يجفي يجفي وي انسان عاد الذكرى توجع حيل، وانا ويا ابو فاضل عندي كم ذكرى يجفي الغيم راد. وقلت له لا عباس بعازتها فلح قيعان منتظره اميزه من العطر لو يمشي ويا حسين، اشم ام البنين واشتم الزهره، ولان كانت طبرته يلوح بيها القاع لهسه العلقم بجروفه ثر طبره. الظنون اطيح بطيح تشيحشون صغيرة عقولهم
ما فهمت الفكرة، الشجرة تموت إذا لاحوا عرقها الفاس، غشيم اللي يركض على الغصن ويكسره يعيل بروحه ذاب النصفات الماي، يظل يكزل المشي وينكسر ظهره، ومو سيف يمر على الرقب مرتين، السيف على الرقب لمن يمر مرة، القالوا القالوا رحت أسير استرخصوا له، لا رحت وي راس أمشي وجيشهم أسره، لا يحكي القالوا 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 رحت أسير استرخصوا له، لا رحت وي راس أمشي وجيشهم أسره، لا يحكي بقفايل ما فهم معناي، نوبات الصياغة تخرب الشذرة، أولا كل من نوبات الصياغة تخرب الشذرة، أولا كل من يصوفر ينحسب ذبلان، السنابل تنحصد بوجوه الصفرة، وأنا هسه وقبل وأنا هسه وقبل وبزودة على الجيعان، مو بس جدمة حتى خيال ظل حسرة، إن رفع راسه برمح وتباهى بي هواي، خضار الطب خطوتي منمشي بالصحراء، إلو بروحه إلو بروحه نهر ما يلتفت للغيم ولا يندم عليها تز وتعبره، وانا عند اخو ما جابت النسوان دق باب العطش ما تشفد يا سفر. سلامتكم.